السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. تحياتي للإخوة الكرام داخل الوطن وخارج الوطن، ألف مرحبا بكم. وكنتمنى من الله سبحانه وتعالى هاد الكلمات يلقاكم في أحسن الظروف وفي أحسن الأحوال نتوما والوليدات ديالكم. أول حاجة كنبغي نوجه واحد التعزية خالصة من القلب للأخ أيوب إثر وفاة الأم ديالو اللي هي أمنا جميع ولجميع الأمهات، أمهاتنا، فالله يرحمها ويجعل مثواها الجنة ويثبتها عند السؤال يا رب العالمين. والله يرزقكم الصبر أخويا أيوب والأخ والإخوان ديالك والأخوات والعائلة الكريمة. وكنتمنى من الله سبحانه وتعالى العلي القدير أن يرحم جميع أمواتنا المسلمين في هذا الشهر المبارك. وسبحان الله سبحان الله، فالفراق كيكون صعيب، ولكن خصنا نفرحوا كمسلمين بأنه الإنسان أو الإنسان لما كيتوفاو في هذا الشهر المبارك فيعبر عن رضا الله، فالله يثبتها عن السؤال. وكنتمنى من كل قلبي إخواني أخواتي المتتبعين، فهذه رسالة لكم كاع اللي دخل وشاف هذا الفيديو هذا وشاف هذه الرسالة يحاول أنه يخلي واحد الدعوة ديال الرحمة للأم ديال الأخ ديالنا أيوب اللي ما محتاجة حاليا لا فلوس، ما محتاجة حاليا لا جاه، لا حتى شي حاجة من غير دعواتكم معها. وهذا الشيء اللي كنقول لكم اخوتي، فهذيك هي دار الاخرة، ومن تما غادي ندوزو كاملين فسعدات اللي دار الدار ديالو الاخرة. فالله يرحمك اميمتي، الله يصبرك اخي ايوب والعائلة ديالك، وتعازينا الحارة ليك. وخوتي العزاز رجائي دعاو معاها بربي سبحانه وتعالى، والله يثبتها عند السؤال والله يرحمها ويجعلها من اهل الجنة.